1930. كريستيانو رونالدو. بقول انسى وما بنساش اللي هواك لسه انا عايشة عليه. Final winner of the evening. Your Highness, Your Excellencies, ladies, gentlemen, honoured guests. Final winner of the evening. Your Highness, Your Excellencies, ladies, gentlemen, honoured guests. To my wife, to my kids that deal with me every day. كلام، كلامك كلام. I have to say thank you to my wife, to the kids that deal with me every day. مكتوبة ليك اني انا اللي تعيش لها. ياسمين، ياسمين، ياسمين. عشان اوصلك هنا. أستاذة نجوى، للرياض شمس ولبيروت كرم، كيف شايفة هذا الحدث؟ أنت حضرتي العام السنة الماضية. رائع رائع، كرماله على تطور، كرماله على حلا. انا بجمع الاحباب والاعداء. طبعا دائما تجمع بس المحبين. بعلنها انا بعيش من دونك، حياتي ملك لعيونك واحب اللي اول مرة احس الدنيا حلوة في عيني كده. ايه اتمنى تاني فيك كل الاماني، ده انت مليت الدنيا عليا بالاشواق والهنا. اهلا وسهلا فيك يا صبحي. شو عامل بالعالم بهذا المسلسل؟ يعني عن جد تجربة جديدة من بعد ستيليتو عملت شيء كثير حلو. شكرا شكرا. عن جد انت شو شعورك وشو عم تجيك اصداء، يعني غير الناس اللي هلا كانوا عم يرحبوا فيك؟ طبعا يعني انا هذا يعني حقيقة شعوري كثير مبسوط انه بردة فعل الناس، وخاصة بعد طبعا في هون السر انتوني هوبكنز، يعني فاكيد يعني فبده يسرق. انا مبسوط كثير بردة فعل الناس، لانه الشخصية شخصية كثير جديدة ومختلفة علي كانت، واكاد يعني فيني اقول لك انه الشخصية ما بتشبه قيس بكثير من الجوانب، فهذا كان بالنسبة لي تحدي كبير اني اعملها، وخاصة بعد شخصية كريم بستليتو اللي الناس حبتها وتعاطفت معها. سيف كرهون الناس كثير بالبدايات، هلا شوي بلشت العالم تحس انه في جانب انساني، ما يعني ما تقول لي شو بدك تقول. بدي اقول بس لانه وراك استاذ انتوني هوبكنز، فما بدنا نخليك كثير ناطر، اذا بيدخلوا معنا على اللقاء تفضل. اكيد. I'm sorry, Chris. What you want me to hold? It's okay. Okay، زقيف شباب. Sir Anthony Hopkins, it's such an honor to have you with us here at.